السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. كل ما كنقول ما غاديش نغبر عليكم، كنزيد وكنغبر وكنزيد وكنغبر. سمحوا لي بزاف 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 الناس. المهم بصراحة ما كانش عندي الوقت بزاف باش نحط لكم الفيديو ونمونتي وكل شيء. المهم هنايا كما كتشوفوا نهار الثاني في امستردام. غادي نكمل لكم الفلوغات ديالي في امستردام. شوفوا الاجواء بصراحة ما شاء الله، جامعه واحد الجو اش غادي نقول لكم. هنا كما شفتوا مشينا في هذا، مشينا في المترو. صافي هنايا خدينا المترو ديالنا، نمشيو ان شاء الله لل centre ديال امستردام ان شاء الله يا ربي امين، ونشوفوا امستردام كي دايرة. بصراحة هذه اول مرة حتى انا نجي لعندها. فبالنسبه للناس اللي كيهمهم الامر ولا البنات اللي باغيين يجيو يتساراو، انا غادي نحاول نبارطاجي معكم كل شيء. وصافي هادشي اللي كاين. كيف ما شفتوا هذيك ال restaurant هي حاله دايرة بحال من كيديروا هذاك ديال الامبورغر ساسمو، داكشي ديال التخربيق، داك الاكل السريع. صافي وهنا وصلنا البنات الحمد لله لل centre ديال امستردام. ما شاء الله عرفتوا الدنيا عامرة بزاف. وهنايا عرفتوا دزنا على واحد الكافي، ما نقولش لكم حنا كنا راجعين بقى فيا الحال حيت ما شفتوش قبل. وهنايا راه صافي كان قربنا ان شاء الله نرجعوا صافي لاسبانيا. صافي هنايا هذا هو ال centre ديال امستردام. ان شاء الله غادي نوري لكم كلشي وخليكم مع الفيديو ديالي. نوري لكم حتى الاسواق البنات، الاسواق الناس اللي كيهمهم الاسواق. كنحاول نشكر كاع الناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي، والناس الاكثرية اللي شافوا الفيديو ديالي ديال بعد 5 سنوات عاد حملت. البنات هذا الموضوع هذا حساس شوية. بالنسبة لي انا بصراحة كنبغي نعاود لكم l'histoire ديالي، كنبغي نعاود لكم داكشي اللي درت، كيجي ليا البكا، كنتوتر. ان شاء الله يا ربي يامين يا ربي يا ربي ان شاء الله في اسرع ممكن غادي نحط لكم ان شاء الله واحد الفيديو اللي غادي يكون خاص لكم البنات اللي تعطل عليهم الحمل. الله يرزق كل وحده الذرية الصالحة. فهنا كما كتشوفوا جينا لهنايا لل centre. ال centre صراحة زوين بزاف، فيهم الاجواء زوينين. وجربنا واحد البطاطا ديالتهم اللي كيديروها هنايا بزاف هنايا في امستردام المشهورة، فمشينا جربناها. فهادشي اللي كاين، خليكم مع الفيديو شوفوا معايا الامستردام كيف دايرة من الداخل. كنشكركم بزاف على حسن المتابعة والاشتراك ديالكم، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. كنقول لكم خليكم مع الفيديو حتى الاخير، ما تمشيو فين. معروفة البنات بالبطاطا. Chili a little bit. A little bit chili. Yeah. Ketchup. And ketchup. Right. Okay, so chili sauce and ketchup. €8.26. Why not? With the tip. البنات هذه هي الساحة، شوفوا ما شاء الله، شوفوا شحال ديال هذا الحمام هذا. شوفوا ما شاء الله. هنايا كما كتشوفوا هذاك ديال امستردام، فيه هذاك ديال ال tour. شوفوا ما شاء الله هذه هي البلاصة، شوفوا الجو، شوفوا ما شاء الله جمعنا الجو بصراحة واعر بزاف و top. المهم هادشي اللي كاين، خليكم مع الفيديو حتى الاخير. ما عرفتش هاد النهار واش غادي نمشيو لشي سوق ولا شي حاجه. المهم اي حاجة درناها راه غادي نشاركها معاكم، الا خرجنا هي هذيك، ما خرجناش راه غادي نشارك معاكم والو. فهادشي اللي كاين. المهم هنايا جينا عند الشارع هذا، فيه المكازات، فيهم الماركات العالمية بحال اديداس، نايك، وهذا مو بريسكا، مانغوسا، فيه بريمارك حتى هو، وهادشي اللي كاين. شوفوا هنايا كاين في هاد ديال الاجبان، معروفين هنايا بالاجبان ديالهم ما شاء الله. هنايا شوفوا الورود ما شاء الله، عندهم الورود واعرين بزاف، والبارح راه كانوا في السوق عندهم بزاف ديال الورود. هنايا معروفين بداك tulipanes، شوفوا ما شاء الله راه كيقطعوا كيصايبوا. المهم جينا هنايا كتشوفوا كيفاش تصوروا، نديرو شي صوره. شوفوا داك الطوموبيل ما دري ولات بحال بوليطه. وهنايا البنات دزنا واحد الحانوت هنايا قريبه فين جلسنا. شوفوا عندهم هاد الشيلان هادو زوينين بزاف، هكا البرد كيشدوا بزاف على هذا، كيشدوا بزاف على سميتو على الراس. المهم عندهم الاشكال والالوان، فيهم عندهم الماركات، عندك ديال الشيفون، عندهم هاد الماركة هادي. بصراحة الشيلان ما شاء الله، ولكن هنايا غاليين شوية على السوق، والسوق ديال هولندا البنات غالي عاوتاني على بلجيكا. بلجيكا راه كتكون عاوتاني ارخص من هذا، ارخص من هولندا. بزاف الحوايج كاين فيهم، بزاف الحوايج، وكاين عندهم هولندا عاوتاني عندهم شي حويجات رخاصين على بلجيكا، على حسب كل بلاصة واش من الثمن ديالها. ولكن بالنسبة للشيلان رخاصين في بلجيكا على هولندا. فهاد الشيء اللي كاين. المهم هنايا عنده هاد العبايات هادي غير واحد الحانوت وصافي، لا ماشي السوق لا حتى شي حاجة. داكشي علاش غادي تشوفوا الاثمنه شوية طالعه. في الاسواق ديال هنايا لهولندا كتكون عندهم الاثمنه صراحة لا باس بها، مزيانه بصراحة بالنسبة نكومباريوها مع ديال اسبانيا. راكم عارفين الاسواق ديال اسبانيا من 20 اورو 25 اورو تلقى عندهم الحويجات غاليين شوية طالعين في الثمن. المهم هادشي اللي كاين. شو هنايا نزلنا على ديك سميتو فهم ديك البانديره ديال المغرب، فكنت نصورها لكم. صافي هنايا كنا راجعين للدار ان شاء الله، الله يوصلنا على خير. صافي هنايا غادي نمشيو ان شاء الله يا ربي امين. وهنايا دزنا اشنو خدينا من هنايا الغدا اللي كليناه انا وبنت عم ديال الزوج ديالي. هنايا جينا عندهم هما. هنايا كما كتشوفوا صورت لكم عندهم الاتراك، عندهم داكشي ديالهم، عرفتوا هذاك السيميت، عندهم داك بقلاوه. شوفوا هنايا خدينا هذاك بيتزا ديالهم اللي كتعمر من الداخل، داك الخبز اللي كدير فيه الكفتة من الفوق وكيعمروها بشلاضه من الداخل. المهم هادشي اللي كاين، صورت لكم شوية من حاجة. هنايا البنات دخلنا لهاد الحانوت هادي، عرفتوا ما كناش اصلا دايرين عليها. دخلنا على هاد الحانوت ديال الاتراك، ما شاء الله البنات ما شاء الله. عرفتوا واحد هذا décoration فيها، عرفتوا كي هادشي كياخذ العقل. راه علاش جيتو لهنا البنات؟ جيبوا الفلوس. كثروا يا البنات الفلوس باش تشريو اي حاجة جات لكم على بالكم، اي حاجة غادي تلقاوها في الانترنت تلقاوها عندهم. بصراحة فنه و les qualités راكم عارفين شي qualité زوينة. كما كتشوفوا هادو ديال سميتو كتحطوا فيهم اللوز والكاوكاو، المهم داكشي عندهم رخيص بزاف وزوينه الاثمنه بصراحة ما شاء الله. ما قلت لكم عندهم داك الكيسان ديال الاتراك من انواعهم، ما عرفتش فيهم شي الانواع، ما عرفتش شفتهم كاع، ما عرفتش خرجوهم جداد ولا. المهم صراحة واعرين، عندهم شي حويجات فنين في الاثمنه زوينه. عندهم داك الصينيات البنات ديال الكيكات ب 10 اورو. بصراحة فنين فنين بزاف، عندهم بزاف د الحوايج. صراحة انايا راه هاني دخت، ما عرفتش نصور، ما عرفت اختي نهز داكشي اللي عجبني. عرفتو والله الا اش نقول لكم، عالم اختكم عالم. المهم عندهم هاد البلاطويات هادو ديال الكيكه انواعهم، ها اللي عندها رجل ها اللي ما عندهاش. عرفتو راه قلت لكم غير جيبوا الفلوس ديال البلاستيك ديال الزجاج غير خذوا. صراحة عندهم داكشي واو. عرفتي هنايا كنت كندوز لكم شوية بسرعة حيت الناس جايين مورايا وكنستناو يدوزو. هنايا عندهم شوية الزحام، فهمتوني، عندهم شوية الزحام وصافي. داكشي علاش زربت لكم شوية على الفيديو. داكشي علاش شوفوا الاشكال، شوفوا شوفوا شوفوا. عرفتي هادو واعرين بزاف البنات، هادو ديال سميتو ديال الشاي، ولا فيكم ديروا فيها حتى تحلية راه تجي واعرة بزاف. وهنايا راكم عارفين حنا المغاربة ضروري نخترعوا شي حاجة من عقلنا. المهم انايا شفت داك الكيسان ديالهم هكا فيهم ديك الزينة ديالهم، صراحة زوينين، ما عندي ما نقول، top top. هاد الحانوت هادي ننصحكم بها، راه كاينه نيت في امستردام، صراحة واعرة بزاف. عرفتي عندهم داكشي ديال les bébés، عندهم داكشي ديال كونا، كلشي كلشي. فصافي هنايا الحمد لله فاش رجعنا يا اختي. رجعنا هنايا كما كتشوفوا هنايا عندهم الاجواء واعرة بزاف. صافي هنايا اختي درنا المشاوي درنا هنايا المشاوي. فصافي هنايا كما كتشوفوا غادي يضرب في كلشي في الفاخر والمجمر، بصح داكشي كانت واحد الريحة زوينة بزاف وكيشهي. وهادشي اللي كاين. like الفيديو.